هنا واقف اشرب قهوتي، وبصراحه جات لي فكره ليه ما اعملش توليفه تغير مسار المجال ده كله. طعمها حلو، الكافيين فيها عالي جدا، طعمها مسكر ولذيذه وما فيهاش اي نسبه مراره. 200 جرام من البن الجيتومالي، وهو واحد من عيله الكولومبي بس ما فيهوش مراره الكولومبي ولا المزه بتاعته. هنستعين بالحبشي هنا ب 150 جرام من الحبشي، الكريمه بتاعته عاليه جدا وفي نفس الوقت طعمه حلو قوي وريحته نفاذه بطريقه رهيبه، فينفع معانا. هستعين بالكولومبي برضك، بس هاخد 100 جرام من الكولومبي الوسط. الكولومبي في درجات الوسط مرارته قليله جدا، وفي نفس الوقت طعم الشوكولاته حلوه فيه والكافيين فيه عالي جدا، فينفع معانا. نظبط القوام بتاع التوليفه دي ب 50 جرام من البن الهندي الروبستا. الهند الروبستا طعمه هيتشال من التوليفه ومش هيبان، بس هيظبط لنا القوام بتاع التوليفه. في حاله ان احنا عايزين نحوج التوليفه ديت، هنحط لها 10 جرام من بذور الحبان، شويه ورد خفاف جدا، شويه قرنفل خفاف جدا، واحد جوز الطيب. وفي حاله احتياج للطاقه فاحنا هنحط عودين من الجينسنج لو انت بتروح الجيم او عايز حاجه تديك طاقه وباور. هنقلب التوليفه ديت، وبجد التوليفه دي غيرت لي مسار القهوه في مصر، وحاجه كده تديك كل حاجه انت عايزها في قلب التوليفه. توليفه معلمين بجد، ونزل الكلام ده كله في قلب مطحنتك، وبجد ريحتها رهيبه رهيبه رهيبه، وطعمها خرافي، وطعمها كريمي جدا، وتحس انت بتشرب حاجه اسبريسو